نورالدو. منو؟ نورالدو. منو هذا؟ اللاعب هذا مش اكو ما اعرفه. ما اقرا. يا ولد لا تشعل ابي بهالحكي. احترم غباء يعني ما قاري. شنو محجر دماغك؟ بس يلا ما يخالف. هذا ايه شلون من قول ورا ما قول نزع مالته الدرنس؟ محتر غير؟ شوف هذا العقل الفطر ايش يقولون؟ لا شو يقولون؟ قالوا لهم ترى ما تجرون عدل ندخلكم بصاليخ. ولك هذا عراك مو لاعب. لا شنو يابا؟ انت عباكيش بس لعب. عم ليش هو سوى لقمش منها ميسي؟ هذا اللق منو؟ ميسي مال المدعدع. ميسي مدعدع؟ ايه. ايش بيه سوى؟ سوى من صنع الجول. مو هو حافظ صنع الجول؟ يعني شنو معناته؟ شنو؟ قال لهم انت اذا تطبون مصاليخ احنا نطب لكم حفاي نقلبها قلعه. شنو؟ يا عمي اقول لك في السؤال يرحم بتو. قول جواب. انت مدريدي لو برشلوني؟ شنو؟ انت مدريدي لو برشلوني؟ انا ما ادري شلوني.